اول حاجه اديكم الخبر الحلو، السفاره الهنديه في السودان فتحت، يعني قبل الحرب طبعا كانت موجوده في الخرطوم، حاليا فتحت في بورت السودان. فالحاجه الكويسه حاليا انت اذا عايز تجي تدرس في الهند او عايز مثلا تجي للعلاج في الهند، ممكن تقدم للفيزا من وين؟ من بورت السودان، يعني من السودان. السلام عليكم ورحمة الله، معكم دكتور كوين من كوين انترناشونال جروب. زي ما متعودين يا شباب، ندعو لأهلنا في السودان وندعو لأهلنا في غزة، ربنا إن شاء الله ينصرهم على الظالمين. أيام الحرب الأولى كانت لازم تسافر على أثيوبيا، بعدها بفترة السفارة في أثيوبيا بقت ما بتدي للسودانيين فيزا للهند، بغض النظر إذا أنت عايز الفيزا لدراسة أو إذا كانت الفيزا لعلاج. وقفوها، بيقول الناس بيمشوا وين؟ بيمشوا لجوبا. جوبا موضوع شوية صعب. كلين करना हाँ आइए कर दो क्लीन करना है ना। हाँ कर दो कोई मुश्किल नहीं है, आराम से करो. دي ناس النظافه كالعاده. طبعا انا بكون بسجل الفيديوهات طبعا في المساء، وناس النظافه اكيد بيجوا بعد الساعه كم؟ بعد الساعه 6 تقريبا. هذه هنا شايفين الساعه 6 و26 دقيقه. कर दो आराम से करो. فالحمد لله الخبر حلو جدا جدا، انه انت ممكن تعمل شنو؟ ممكن تعمل معاملاتك وتتطلع الفيزا من وين؟ من السودان، من بورت السودان. فالسفاره الهنديه في السودان فتحت من جديد ورجعت تشتغل، لكن موجوده وين؟ موجوده في بورت السودان. فما محتاج انت تسافر لجوبا وتقعد في جوبا شهر. بالنسبه للطلاب تقعد شهر، وطبعا حيكون عندك تذاكر طيران من بورت السودان لوين؟ لجوبا اللي هو جنوب السودان. تكلفه كثيره طبعا انك تمشي جوبا وتعب وكذا. وبالنسبه للمرضى مرات بتلقى المريض حتى ما قادر يسافر. فالحمد لله خبر حلو جدا جدا انه السفاره بدات تشتغل ثاني من جديد، يعني ممكن تاخذ الفيزا من بورت السودان. فربنا يسهل الامور للناس كلهم، وربنا يشفي المرضى ان شاء الله. بالنسبه للطلاب اللي عايزين يجوا يدرسوا في الهند، بغض النظر اذا عايز تجي تدرس شنو في الهند، اذا عايز تجي تدرس مثلا بكالوريوس، اذا عايز تجي تدرس مثلا ماجستير او دكتوراه او اي دراسه من انواع الدراسات في الهند، حتى لو عايز تجي تدرس مثلا كورسات، اذا كانت الكورسات طويله او اذا كانت الكورسات قصيره المدى. اهم حاجه يا جماعه الاوراق او الشهاده السودانيه او الشهاده الثانويه. اذا انت جاي من دوله عربيه لكن سوداني، مثلا درست في السعوديه، الشهاده السودانيه ما امتحنت شهاده سودانيه لكن امتحنت شهاده سعوديه، فحترسل لي الشهاده السعوديه اللي هي الشهاده الثانويه السعوديه. اهم نقطه في الموضوع ده كله انه الشهاده الثانويه او الشهاده السودانيه تكون باللغه شنو؟ تكون باللغه الانجليزيه يا شباب. فما ممكن ترسل لي مثلا صوره من الجواز وترسل لي صوره من الشهاده السودانيه او شهاده ثانويه باللغه العربيه. هنا ما بيقبلوا اهلك، يعني الجامعات في الهند والكليات في الهند، المعاهد في الهند كمان ما بتقبل لك حاجه باللغه العربيه، لانه هم ما بيدرسوا عربي وما بيعرفوا عربي. فواحد رسلت له وقلت له يا اخي انا محتاج منك لصوره من الجواز، ومحتاج لي صوره من الشهاده السودانيه باللغه الانجليزيه. رسل لي صوره من الشهاده السودانيه باللغه العربيه، ومرسل لي صوره من الجواز. قلت له يا اخي احنا محتاجينها باللغه الانجليزيه، لانه هنا ما في زول بيتكلم لغه عربيه. يعني ما بتلقى مثلا جامعه في الهند ما بتتكلم لغه عربيه عشان تعرف لك شهادتك باللغه العربيه. فقام قال لي شنو؟ قال لي يا اخي كلمهم وقول لهم احنا عندنا حرب في السودان، فحاولوا يستثنوني. ما في زول حيستثناك، لانه نازل ما بيعرفوا لغه عربيه وانت ما حتجي تدرس باللغه العربيه. فلو سمحتوا يا جماعه، اي معامله في الهند بغض النظر نوع المعامله شنو، اذا كنت جاي علاج او اذا كنت عايز تجي لاي نوع من انواع الدراسات، اي ورقه من الاوراق انت حتقدمها لهم لازم تكون باللغه الانجليزيه. حتى لو جاي من دوله ثانيه ما ترسل لي مثلا الشهاده تكون باللغه الفرنسيه. بالنسبه للمرضى كمان، واحد بيكون جاي من دوله ثانيه بيتكلموا فرنسي. هنا الهند ما بتتعامل باللغه غير اللغه الانجليزيه او لغه هنديه. لو انت شهاداتك او اوراقك باللغه الهنديه ما عندهم مشكله، لانهم بيتكلموا هندي. فلو جبت عليه مكتوبه باللغه الهنديه ما عندهم مشكله. طب انت حتقدر تجيبها لي باللغه الهنديه؟ اكيد لا، لانه انت حتكون جايب الورقه من اي دوله ثانيه. الدول الثانيه ما بتتكلم لغه هنديه، يا اتكلمت عربي او فرنسي او الماني او اي لغه ثانيه. هم اللغات دي كلها ما بيعرفوها، فلازم ترسل الاوراق كلها باللغه شنو؟ باللغه الانجليزيه. يعني بالنسبه للطلبه يا شباب، لما تمشي تطلعوا الشهادات من التعليم العالي، من وزاره التربيه والتعليم، عندك خيارين انت، يا اما تطلع الاوراق او الشهاده السودانيه باللغه الانجليزيه او تطلعها باللغه العربيه. طيب اقول لكم نصيحه، اذا انت ما عايز تيجي تدرس في الهند او ما عايز تمشي تدرس في اي دوله ثانيه، خدها قاعده. اذا انت عندك خيارين والخيارين بنفس التكلفه او ما فيها تكلفه عاليه،
طلع بالانجليزي وطلع باللغه العربيه وخدتها. ممكن تجي يوم بعد يوم من الايام، بعد سنه، بعد سنتين، بعد 10 سنين، حتى لو درست الجامعه خلي الشهاده باللغه الانجليزيه موجوده معك. ممكن بعد تتخرج تحاول تمشي تدرس مثلا الماجستير في اي دوله ثانيه، في الوقت ده حيطلبوا منك برضه الشهاده السودانيه، تكون عندك اصلا انت طلعتها باللغه الانجليزيه، طلعها وخدها معك. وبالنسبه للناس اللي مثلا درسوا بكالوريوس في السودان او في اي دوله عربيه وكانت الدراسه باللغه العربيه، لما تجي تستخرج شهاداتك حاول تطلعها بالانجليزي وتطلعها بالعربي. ليه؟ لانه ممكن تجي تمشي تعمل ماجستير باللغه الانجليزيه في دوله ثانيه، فحيكون عندك شهادات بالعربي وشهادات باللغه الانجليزيه حتقوم تقدمها لهم. فعلى العموم يا شباب، ما ترسل اي ورق باي لغه ثانيه غير اللغه الانجليزيه لاي معامله في الهند. يعني ما ترسل لي الورق باللغه الالمانيه، لانه مرات بيجونا مرضى عملوا فحوصات وين؟ في المانيا، فبتلقى الواحد مرسل لي الورق باللغه الالمانيه. هنا الدكاتره ما بيعرفوا لك لغه المانيه، ففي الحاله دي لو ورقك مثلا باللغه الالمانيه، انت جاي من المانيا تتعالج في الهند، قاعدين يجوا مرضى بالمناسبه بيكونوا متعالج بدل علاج في المانيا ولقى العلاج في المانيا غالي وعايز يجي يتعالج في الهند، وبيجونا ناس من دول بتتكلم لغه فرنسيه برضه بيجي يتعالجوا في الهند، وبيجونا كمان طلبه بيكونوا درسوا دراسات في دوله بتتكلم لغه فرنسيه او بيتكلموا لغه المانيه. يعني المانيا مثلا يكون درس سوداني او عربي، درس الثانويه وين؟ في المانيا، وعايز يجي يدرس وين؟ في الهند. وفي جنسيات المانيه بتجي بتدرس في الهند. فعلى العموم اي شهاده اذا جاي لي علاج او اذا انت كنت طالب عايز تجي تدرس في الهند، اذا شهاداتك باي لغه غير اللغه الانجليزيه حاول امشي ترجمه من مكتب يكون موثوق من وين؟ من دولتك. يعني مثلا احنا زمان في السودان لما كانت الخرطوم موجوده قبل الحرب، ممكن تطلع الشهاده السودانيه من التعليم العالي مباشر باللغه الانجليزيه، او لو كانت عندك باللغه العربيه وما عايز تمشي تطلعها ثاني باللغه الانجليزيه من وزاره التربيه والتعليم او من اي مكتب بيطلع الشهادات السودانيه باللغه الانجليزيه، ممكن تمشي تترجمها وين؟ تترجمها في جامعه الخرطوم، عندهم مكتب موثوق من الحكومه الهنديه ومن السفارات ومن وزاره الخارجيه، مكتب معتمد وموثوق وبيترجموا لك. يعني تمشي المكتب في الخرطوم في جامعه الخرطوم بتديهم الشهادات، هي بتكون باللغه العربيه مثلا او باي لغه ثانيه، بيقوموا بترجموها لك باللغه الانجليزيه وبترسلها لنا. اذا كنت جاي مثلا للعلاج بنشيلها بنوديها للدكتور، الدكتور بيقدر بيقراها وبيوريك انك تجي للعلاج او ما تجي، وكيفيه العلاج حيكون كيف وكم تكلفه العلاج. بالنسبه للطلبه برضو ممكن تشيل الشهاده وتمشي زمان، يعني تشيلها وتمشي لجامعه الخرطوم، تمشي المكتب يترجموا لك الشهاده السودانيه اللي هي باللغه العربيه يترجموها لك باللغه الانجليزيه، ونفس الشيء ممكن يترجموها لك من اللغات الثانيه للغه الانجليزيه. فالموضوع كله بيدور وبيرجع وبنقول شنو؟ انه لازم الشهادات اللي بترسلها لو جاي طالب او لو جاي علاج لازم تكون باللغه شنو؟ باللغه الانجليزيه. فيا شباب الهنود ما بيستثنوكم وما بيستثنوا السودانيين او استثنوا اي حد يقول له والله يا اخي انت عشان بلدك فيها حرب بنشيل منك الورق باللغه العربيه، ما في زول حيعمل لك الحاجه دي. فاي زول عايز يجي، خاصه الطلاب لانه الفتره دي فتره الطلاب، فالطلاب كلهم عايزين يجي يدرسوا في الهند، طلع ورقك باللغه الانجليزيه. واهم حاجه الشهاده السودانيه او الشهاده الثانويه الاسم يكون مطابق للاسم في الجواز باللغه الانجليزيه، يعني الاسبلينج يكون نفس الشيء، ما يكون في اي حرف ناقص او حرف زايد. فاذا مثلا انت طلعت الشهاده السودانيه او الشهاده الثانويه بالنسبه للدول العربيه طلعتها هي بالانجليزي، ماشي تعمل جواز، ما كان عندك جواز، لما تيجي تعمل الجواز شيل صوره من الشهاده السودانيه او الشهاده الثانويه وقول كلموا الناس الجوازات، قول لهم يا اخي انا عايز الاسم يكون مطابق للاسم ده باللغه العربيه وباللغه الانجليزيه. ليش؟ لو في اي حرف ناقص او حرف زايد ما مطابق في الشهاده الثانويه او الشهاده السودانيه ممكن تجي الهند وتدرس اي حاجه، لكن لما تتخرج ممكن تواجهك مشاكل في الشغل بعدين، يقول لك يا اخي والله يا اخي ده ما نفس الاسم، الشهاده دي ما حقتك انت، هو فيها علاج وممكن تعالج الموضوع ده لكن حتدعب شويه. فعشان ما تدعب انت بعد ما تتخرج او بعد ما تجي الهند تمشي يا اما تغير الجواز يا اما تغير الشهاده السودانيه او الشهاده الثانويه لو كانت من دوله عربيه من البدايه. ريح راسك وطلع الحاجات دي باللغه الانجليزيه والاسم يكون مطابق. فبكده انت بتكون شنو؟ بتكون ريحت دماغك والحاجات كلها مطلعه باللغه الانجليزيه، والاسم في الجواز وفي الشهاده الثانويه او الشهاده الثانويه يكون مطابق، وريحت نفسك. حتى بعدها تقوم ترسل لي الشهادات اذا كانت شهاده ثانويه او شهاده سودانيه. انا حاحتاج لشنو؟ حاحتاج صوره من الشهاده الثانويه باللغه الانجليزيه او الشهاده السودانيه باللغه الانجليزيه ومعها صوره للجواز عشان اقدر
احجز لك مقعد في الجامعات الهنديه او الكليات الهنديه او المعاهد. فانتبهوا للنقطه دي، لانه انا كم واحد مرسل لي الشهاده باللغه العربيه، فكلمتهم قلت لهم يا شباب الناس دي ما بيتكلموا لغه عربيه، فلازم تكون باللغه الانجليزيه. في واحدين قالوا لي اي والله عارفين، لكن احنا عندنا حرب في السودان وما قادرين نعمل ترجمه او ما قادرين نطلع الشهاده السودانيه باللغه الانجليزيه. للاسف ما في زول في الهند وما في جهه في الهند بتترجم لك شهاداتك من اللغه العربيه للغه الانجليزيه. لازم تجيب الشهادات باللغه الانجليزيه، وما عندهم حاجه اسمها استثناء. ما بيستثنوك، بيقول لك والله يا اخي انت عندكم حرب في السودان فخلاص جيبها لنا باللغه العربيه. ما في استثناء يا شباب، تمام؟ حتى لو داير تقدم للمنحه، المنحه خلاص هي حتكفي خلاص، لكن في المستقبل لانه انت ممكن تشوف الفيديو ده بعد سنين. فعلى العموم اي ورقه داير ترسلها للهند لازم تكون باللغه شنو؟ باللغه الانجليزيه. فمرحب بكم يا جماعه، عندكم اي استفسار او عندكم اي سؤال اكتبوا لنا في التعليقات، فان شاء الله حنرد عليكم. او ممكن كمان ترسلوا لنا على رقم الواتساب الظاهر على الشاشه تحت الشاشه هنا، ممكن ترسلوا لنا عبر رقم الواتساب ان شاء الله، فحنرد عليكم، فما في اي مشكله. فالقبولات حاليا شغاله، اما المنحه خلاص خلصت، ما في منحه ثاني، بعد 3 ايام بتكون خلصت ثاني الا السنه الجايه، لكن القبولات شغاله حاليا. فمرحب باستفساراتكم، وربنا يوفق الطلبه وربنا يشفي المرضى ان شاء الله. ما تنسوا كمان تعملوا لنا اللايك والشير والسبسكرايب. كنت معكم انا دكتور كوين من كوين انترناشونال جروب.